افتخر، أنت عربي. على مر السنين وفي أوج الحضارة الإسلامية التي امتدت في مختلف أصقاع الأرض، ظهر علماء ومكتشفون ورحالة عرب أثروا الحضارة الإنسانية في مختلف العلوم إلى اليوم وعلى مر العصور وإلى أن تقوم الساعة. هل كنت تعلم أن نيوتن لم يكن أول من اكتشف الجاذبية الأرضية؟ نعم، إنه العالم العربي المسلم الحسن بن الهيثم. وطبقا لكتاب The Grip of Gravity والصادر من جامعة كامبريدج، ورد في كتب ابن الهيثم محاولات لتفسير وفهم الجاذبية والحركة ليسبق الكثير من العلماء الذين تحدثوا عن الموضوع، وليسبق نيوتن بحوالي 600 عام. الجدير بالذكر أن العديد من الهيئات العلمية تطلق على ابن الهيثم أول عالم حقيقي لاستخدامه الأساليب العلمية الحديثة في أعماله، وكان قد ابتكر قانون كيبلر الأول للحركة قبل كيبلر نفسه ب500 عام، وهو أيضا مكتشف العدسات، وهو من صنع أول كاميرا في العالم، الكاميرا المظلمة، وهو من اكتشف تحليل الضوء إلى ألوانه الأصلية، وأنه ينتقل على شكل موجات، وأن له سرعة محدودة. كما أورد في كتابه المناظر معادلة من الدرجة الرابعة حول انعكاس الضوء على المرايا الكروية، والتي ما زالت تعرف باسم مسألة ابن الهيثم. صحح ابن الهيثم بعض المفاهيم السائدة في ذلك الوقت اعتمادا على نظريات أرسطو وبطليموس وإقليدس، فأثبت ابن الهيثم حقيقة أن الضوء يأتي من الأجسام إلى العين وليس العكس كما ساد الاعتقاد آنذاك. لقد ألف ابن الهيثم حوالي 200 كتاب أغلبها في الرياضيات، ويعد أول من شرح العين تشريحا كاملا ووضح وظائف أعضائها، وهو أول من درس التأثيرات والعوامل النفسية للإبصار. وتكريما لاسمه أطلق اسمه على إحدى الفجوات البركانية على سطح القمر، وفي 7 فبراير 99 و900 وألف أطلق اسمه على أحد الكويكبات المكتشفة حديثا. وفي باكستان تم تكريم ابن الهيثم بإطلاق اسمه على كرسي طب العيون في جامعة آغا خان. وفي العراق وضعت صورته على الدينار العراقي. وأما طبيب العرب ابن سينا فهو من أسس الطب الحديث، وبفضله تعرفت البشرية على الجراثيم وكيفية الوقاية من الأمراض وقطع سلسلة انتقال العدوى. العرب والمسلمون هم من اخترعوا أساليب الزراعة الحديثة والدورة الزراعية، وهم من قدموا مفهوم الصفر وعلم الجبر والخوارزميات وعلم الفلك كما نعرفه اليوم. ونستطيع القول أن التكنولوجيا التي نراها اليوم والطب الحديث والاختراعات والاكتشافات معتمدة على ما اكتشفه ودرسه وقدمه العلماء العرب والمسلمون للبشرية. ورغم ذلك كله تم حذف العالم العربي من تاريخ الغرب واعتمدوا تفاحة نيوتن. ولكن لا زال العلماء والأطباء العرب في عصرنا الراهن يثبتون للعالم أنهم أصل العلم والمعرفة، وأنهم متواجدون في مختلف الأبحاث والعلوم، وهناك أسماء كثيرة برزت ولن يستطيع المجتمع الغربي إخفاء تأثيرها ووجودها. أعزائنا تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.